يا هادي راحت تنحات. علاه؟ هو الكلب. مجموعة من التلاميذ نقراو في هذه المؤسسة. قال لك بلي راه خرج قانون بلي الوزيرة ما تسمحش للمعيدين المطرودين ولا اللي معاودين في القراية يرجعوا يقراو. وبعد دارت قرار بلي يسمح لجميع التلاميذ من الاعادة. حنا رانا في شهر complet ملي بدات القراية كل يوم نجوا ليهم يقول لك يا ودي الغدوه من غد، غدوه من غد، غدوه من غد. قلقنا. بعد واحد الخطرة جا واحد عنده المعرفة ياك، جاب له بوي ورقة من المقررة، جاب له مقررة من جد. دخلوه كي هضرنا معاه قلنا لهم يا ودي هذا كيف دخل يا اخي، ما حاله كي حال باقي التلاميذ. قال لك هذا بابا عنده الاكتاف. روح جيبها قلنا له بالمعرفة. زوالي كذا، زوالي يموت في الظلمة. قال لك يا ودي انا الاكتاف تاعك. قلت له فهمني في هذه. قال لك نهار الاربعاء على هذا الاسبوع اللي فات كنا نهضروا بهم الاحد، هم كانوا معايا جماعة حاضرين هنا. قال لك يا ودي شوف، اذا فت نهار الاربعاء انا اللي نحبس من الادارة اللوح الفاتح وانت اغلق المؤسسة. جينا نهار الاربعاء لهنا صباح سقسوا وراه المدير، قال لك المدير راح للجلفه، قال لك حتى نهار الاحد. ارجع كما قال مايدي الله يرحمه، قال كلمة حق قتلوه، ارجع ال deux، ارجع ال quatre، ارجع ال cinq، وبعد سموه في الماكلة. احكي لي درك المشكل تاعك انت. نحكي لك المشكل تاعي. المشكل تاعي انه شوف، هو وعدني، عطاني وعد، قال لي بلي نهار الاربعاء وما ندخلكش تقرا تسكر المؤسسة. كي جينا لهنا ودرنا فوضى وتفاهمنا مع اصدقائنا هذو اللي راهم يقراو ما حبوش يدخلوا معانا، اللي راهم يقراو هنا راهم يضربوا علينا ما حبوش يدخلوا معانا الداخل. كي زيرناهم الشيخ داروا عيطوا له في الجلفه، ثم بعث فاكس، بعث par fax، بعث مقررة، قال لك دخلوا سجلوا. بطلنا احنا هذا الشيء اللي كنا نديروا فيه، دخلنا نسجلوا عادي. ايا ومن بعد قال لك كي تولي تسجل ما تجيبهاليش قسم عادي، جيبها لي قسم خاص، لا تقرا من 5 ل7. احنا واحد صاحبنا باباه يعرف المدير تاع الجديدة، كي سقساه قال له قسم خاص، نهار قادر يقريه استاذ، 10 ما يقريهش، ما تعرفش كيفاش، صافي حالنا مش باهي. الله يزيد تكمل الهضرة. روح من هنا، روح من هنا. لا تقعد مرة. احكي على كاين حنا ثلاثة تاع التقني خرجنا منا من ال lycée، حقنا في الإعادة، الوزير عطتنا حق في الإعادة، خرجنا منا من ال lycée. واش قلنا؟ قلنا ندير فيكم plaisir، ماشي حقكم هذا، نبعثكم ليسيات واحد اخرين، lycée واحد اخر بعيد منا واحد 10 كيلو، ما كانش même pas transport، ما كانش les moyens، على بالو بالحالة، كاين واحد عنده حالة صحية، كاين واحد عنده bronchite، كاين ثلاثة تاع الناس يقراو لهنايا تقني، خرجنا منا من ال lycée وعاد يجيب منا، جاب من الجديدة وبعثنا للجديدة. وجاي على برا. جاي على برا واحد 10 كيلو باش نوصل بعيد. انا للل lycée هذاك لازمني لازم ساعة لك على كل الأقل. يوم، لازم لك كل يوم 40. نولي انا صافي نخطر الصباح، نولي نولي نودع على عزوج نولي تاعي، نولي تبقى على خير، الصباح. الله في عام روحك. complet تلقى روحك خاسر transport 5 ملايين. ايوا هذه واحد ايوا بعد كمل. كي تقول له تجي تهضر معاه خليك. هو يا خويا احنا دقيقة استنى دقيقة نقول لك نحيدك نحيدك تفضل. يا خويا احنا دخلنا ليهم قالوا لنا يا ودي خلاص هاي فرات. دخلنا ليهم قالوا لنا يا ودي راكم في الجديدة ان شاء الله، قسم خاص، قسم خاص. البقية ولا يجيب في تلاميذ واحد اخرين، يجيب في تلاميذ واحد اخرين يدخل بهم. حنا داروا لنا سبه تاع اكتظاظ. زوالي يموت. ايه زوالي ولاد المعرفة كما يقولوا، هذا ولاد المعرفة معروفة كاع في الجزائر، يدخلوا ولاد فلان وفلان يدخلوهم يقراو، وحنايا حوزونا برا. قال لك يا ودي دير classe spéciale تقرا فيه 8 من الناس، دير classe spéciale 8 من الناس. تاع الليل. ايه من 5 تاع العشية حتى 8 تاع الليل. حنا 8 من الناس كي سكرنا من ال lycée قال لك يا ودي نجيب لك الشرطة، نجيب لك طلبت بحقي انايا، رفضونا هنا نهائيا. دايرين مظاهره بطريقة سلمية. بطريقة سلمية ما كاين والو. خاوتنا هذو تاع ال lycée وقفوا معنا يعطيهم الصحة، ما مشي كي وقفوا معنا قالوا لهم تحتوا ولا تحتوا. خلاص. وقفوا معنا. زيد واحد. الله يسترهم ان شاء الله. الشيخ دقيقة نقول لك. الشيخ هنايا كاين البلايص لهنا، واش قلنا؟ كي قلنا له كاين البلايص لهنا ما كاينش الاكتظاظ في الشعبة تاعي تقني رياضي هندسة مدنية، قلنا يا ودي لا لا نتوما ما تقراوش لهنا. بعثنا ال lycée خارج على وسارة ب 10 كيلو. الشيخ انا نولي كل صباح نروح réserver الجلفه 14000 aller 14000 retour شيخ، transport و les moyens ما كاين شيخ. انا لهنا نسكن لهنا شيخ، نسكن عند lycée عمر دريس، ما يدخلنيش لهنا ويروح يبعثني يروحني ليه يضيع فيا شيخ. ما عندكمش يضيع اكتظاظ، ما فيا. عندكمش اكتظاظ. الوزيرة قالت لي عندك الحق باه تقرا، وصرحتها في التلفزيون غاشي كاع يشوف. والدينا الشيخ، والدينا كي تنوض الصباح ماشي كيما بكري يقول لك البس طابليه تاعك وهاك كذا تشرب قهوة وكذا، يقول لك نوض روح تخدم. ماكش تقرا صاع كوك نروح تخدم. وين تخدم؟ هذه هي. واش تخدم؟ نقعد في الشارع نجريسي نسرق، كي نسرق واش نسرق؟ نسرق واحد كيما هذا شيخ حالته كيما انا، ندخل يدي في جيبو نلقى كاتب لي في ورقة اعطيني 20 000، بصوا عليه زوالي يا شيخ كيما انا، حالته كيما حالتي. الشيخ هذا كيحك سفيان دقيقة شيخ، هذا كيحك سفيان وعده قال له انت راك في القائمة الثانية ندخلك تقرا وليدي وخطيكم اصحاب المشاكل وكذا، وثاني ما بان والو، ما بان حتى شيء. قال لكم دخلوكم الواحد في القائمة الثانية قالنا ديروا طلب وكذا ونقبلوكم في القائمة الثانية. عاود ندخلوا التعليم عاودي مرة ندخلوكم انتم، ومن بعد كي جينا اليوم قال لك ما فيهاش، قال لك ما كانش، قال انت ما عندكش كاع الحق باش تدخل المؤسسة، لا مؤسسة لا نظام لا العام لا الخاص والو، ما تدخلش كاع. احنا فهمناش حاجة، احنا وزير يا اخي قالت تعاودوا كل الشعب يعاود، كاين مسؤولين الله يحفظهم، على بالنا باللي وقفوا معانا، كان المسؤولين وقفوا معانا وخافوا على الخبزة تاعهم، وكاين شي وقت اخرين لا لازم ولد فلان وفلان، واللي حاب واللي كان صح واقف معانا وخمم ولاد الناس راه باين كيما يقولوا لي في الفزيق. احنا الشيخ اللي كان واقف معانا صح. احنا الشيخ حاجة ما فهمناها، احنا حاجة ما فهمناها. خلينا نهضر نقولوا كلمة. متشعبة ام رجعوه، بوعمامه ام رجعوه، عبد الرزاق ام رجعوه، technicum ام رجعوهم، اللي معاود عام معاود عامين معاود ثلاثة كاع رجعوهم. حنا علاه حنا خلينا راه واحد فيك يهضر. خلينا نهضر. حنايا تلاميذ معاودين مرة واحدة. عاود يا هشام، عاودين مرة. حنا تلاميذ اخزر فيه هو، اخزر فيه هو. حنا تلاميذ معاودين مرة واحدة، زعكنا على اساس اننا مشاغبين. دايرنا جايين. ايه وزعكنا ويجيبوا في تلاميذ واحد اخرين دخلوا فيه. بعثنا lycée واحد اخر جديد اسم قسم خاص. واللي حنا رافضين. ثمان طلبه. انا يكفي يكفي.